مساء الخير. سعيدة أنا بوجودي معكم، بحضوركم، بصداقتكم، بمحبتكم. سعيدة أنا بمصر اللي بحبها من نص قلبي، مصر اللي منرتاح بحضنا، مصر اللي كل شي فيها بيتحكي لنا. فرحانة أنا بسماها، بهواها، بأرضها، بأهلها، بفنها، بكل شي حلو فيها. سعيدة أقدم لكم هالحفلة بقيادة مايسترو نادر عباسي، مجموعة هالفنانين المتفوقين اللي معنا. عمدى ساعة ونص من الوقت منتمنى إنه سهرتكم تكون ممتعة معنا، تكون ليلتكم سعيدة، ومنتشكر حضوركم، والله يديم عزكم وللأبد يديم مجد مصر.